Do you have specific questions or shall I go systematically over the most important points? طبعا عمري ما أسألك phases يعني say the phases of the cardiac cycle بس we can re-explain it يعني. What else? Sorry? Yes كويس انك فكرتيني. We have to review this عشان في حاجة عايزة أقولها لكم ضروري. Thank you مريم. And I can't remember if I specified the disease or not. Most probably I didn't specify the disease, but you will have a question out of 5. يعني تقريبا 5% of the test. And that question is about writing the history about a specific complaint that you select. And I tell you how to do this without losing marks لأنه طبعا 5% is a lot يعني. احنا we are recording. طيب. يبقى هنكتب كده question number 1. ايه ده؟ بعدين بقى. هو ليه عامل هايلايتر يعني مش عارفة. مش عايزة هايلايتر أساسا. Question number 1. انتوا شايفين الخط ده؟ طيب select a symptom of the cardiovascular system يعني a system related to the cardiovascular system. Then write a systematic personal history. Personal مش عايزة غير personal history. Then write a systematic personal history related to that symptom. Related to that symptom. تمام؟ sorry, present, yes. Related to that symptom. بس أنا متغاظة من القلم عشان مش راضي يكتب بالخط التخين. Present. Thank you يا عمر. ما اللي عايز بقى يزود البونسز لو سمحتوا يقول لي يعني يكتب لي على الواتساب بسرعة لأنه المفروض النهاردة الجريدز هتتقفل. Yes, sure. ما لسه الفاينل اكزام ما اتعملش. انا ما زودتش حاجه، ما حدش بعت لي اصلا. اللي انت قلت لي عليه وانا قلت لك دان يبقى انا عملت، لكن لو ما قلتلكش دان يبقى خلاص يبقى لسه ما اتعملش. تمام. So select a symptom of the cardiovascular system, then write a systematic present history related to that symptom. طيب I'll give you an example. مثلا لو انا قلت انه that symptom is dyspnea. طبعا dyspnea is one of the most famous symptoms of the cardiovascular system. الأول we are going to ask about الروتين بقى questions اللي بنسألها about this main complaint. يعني consider إنه dyspnea دي is the main complaint of the patient. يبقى all the questions that you start with are questions to clarify and know more about that main complaint of the patient. For example, what? Very good. Onset.
What else؟ في 3 حاجات كده ليهم علاقة ببعض. onset, course, duration. onset, course, intensity بتبقى more في الحاجات اللي فيها intensity. الديسنيا اكتر، يعني pain مثلا ممكن اتكلم عن intensity، لكن ديسنيا بتبقى اكتر pattern، يعني هل هي مثلا exertional او ممكن تقول what stimulates and what relieves. onset, course, duration ده this is a must. تمام. onset على فكرة onset مش معناها بس ابتدى امتى، ابتدى ازاي، ابتدى acutely يعني suddenly ولا ابتدى gradually. يبقى الonset ممكن يبقى acute onset يعني all of a sudden، او يبقى gradual onset. طبعا انا مش هقول لكم الانفورميشن، مش هقول لكم الداتا، كل واحد يختار الداتا اللي هي ماشيه مع اللي هو عايزه في دماغه، لكن لازم تقول is it an acute onset ولا a gradual onset. كم على اساس ان انت you select in your mind a disease that is characterized by dyspnea. يعني ممكن انت تبقى اصل انت لو انت مش محدد disease هتتكلم عنها مش هتعرف تكتب present history that makes sense. يعني انت مش هتاخد من كل disease معلومه، فانت لازم كويس انك سالت السؤال ده. انا على اي اساس هحدد الانست acute ولا gradual؟ يعني لو انت اخترت في دماغك مثلا atrial septal defect فانت ممكن تقول انها gradual onset. لو انت اخترت مثلا pericardial effusion او pericarditis هتبقى acute onset. ولازم تخلي بقيه المعلومات كلها ماشيه مع بعضها، لان بما ان انا I'm a medical doctor انا هبقى فاهمه انت بتتكلم عن any disease. فلو انا لقيت ان حاجتين contradictory او you're talking about two different diseases you will be losing marks. فاهم ازاي؟ لا مش لازم تكتبها، بس انا I know what you're writing يعني what you're talking about، او I know whether what you say is making sense or not. فاهم ازاي؟ يعني ما ينفعش تكتب مثلا acute onset فيبقى انا في دماغي كميديكال دكتور list of things of acute onset وبعد كده تكلمني عن chronic disease. فاهم ازاي؟ يعني ما ينفعش مثلا تتكلم عن acute onset فانا يجي في بالي مثلا pericarditis، تمام، وبعدين انت تكلمني عن atrial septal defect وتقول لي كان في مثلا murmur holosystolic murmur في اللفت، وكل بقيه الهيستوري تبقى ماشيه مع حاجه gradual. والموضوع سهل، انتوا دلوقتي decide what symptom you want and related to which disease. يعني ده انا I'm saying beforehand اهو عشان تحضر نفسك. فايتس easy, the task is easy. الكورس بس احنا فرصه بس نراجع الهيستوري. الكورس ممكن يكون ايه؟ كورس مش قلنا الكلام ده قبل كده؟ continuous, intermittent. لا spontaneous دي what triggers and what relieves. لكن الكورس هل مثلا the symptom is continuous ولا the symptom is intermittent. تمام. كمان مع الكورس we can say whether the symptoms are increasing or worsening or whether the symptoms are worsening or improving. Worsening or improving. This is related to the course. Duration بقى the symptoms have been continuous for 2 years, for 3 years, for 1 month, for 2 months. Duration is easy. طيب بعد ما بخلص ال3 حاجات دول اللي هم اسطمبة كده بقولهم في كل الحاجات، هبتدي اتكلم عن what increases and what decreases. فلو انت حاطط في دماغك مثلا انه الديسنيا دي is due to ischemia مثلا angina pectoris فممكن او atrial septal defect فممكن يبقى exercise. Yes. What triggers and what relieves. ممكن exercise، ممكن يبقى مثلا lying down. Thank you so much. Lying down. Thank you.
تمام؟ على حسب بقى انت مختار ايه. what relieves مثلا ممكن يبقى، طبعا what triggers كمان ممكن يبقى a heavy meal مثلا. a heavy meal ممكن يبقى stress and so on. what diminishes لو انت مثلا exercise هيبقى rest. لو انت lying down هيبقى relieved by sitting down. sitting نقول ايه sitting down yes. ممكن كمان relieved by medication, relieved by coronary dilators. يبقى احنا كده قلنا onset, course duration ودول بيتقالوا في كل الحاجات. what increases, what decreases. بعد ما بنخلص الخمس حاجات دول، طبعا زي ما عمر قال لو انا بتكلم عن pain مثلا هتكلم عن intensity of the pain, referral of the pain. احنا كده قلنا خمس حاجات اساسيه بتتقال في كل الحاجات. طب هل ممكن ازود حاجات؟ ممكن ازود حاجات في الحاجات الاساسيه دي لو the symptom is pain. نعم. دلوقتي لو انا مثلا اتكلمت بالسرير قريب كل الليل لازم احدد حاجه معينه؟ لا خالص، بالعكس مش عايزاك تحدد حاجه معينه. if the symptom is pain in particular، يعني احنا الخمس حاجات اللي قلناهم دول ينطبقوا على كل السيمتومز اللي في الدنيا. الانست والكورس والديوريشن ووات increases ووات decreases blindly كده تحطهم في كل السيمتومز اللي في الدنيا، سواء كانت pain سواء كانت dyspnea سواء كانت cough. انما في symptoms تانية ليها حاجات specific يعني زيادة عن الخمسة دول. يبقى if the symptom is pain يبقى انا هزود ايه؟ بلس اهي. البلس دي يعني انا بلس الخمسه اللي فاتوا خلاص، يعني in addition to the standard 5. in addition to، مفيش حاجه اسمها في الميديسن ستاندرد 5 يعني، بس ده اكسبريشن انا بقوله لكم عشان تفتكروا ان الخمسه الاولانيين دول بيتقالوا في كل الحاجات. طب لو هي بين انا هبقى محتاج اعرف ايه كمان؟ هبقى محتاج اعرف الانتنسيتي اوف ذا بين. بين جامده ولا بين ضعيفه؟ طب هتقولي هو العيان هيعرف منين؟ قول له give a score from 0 to 10. يعني قيم الوجع بتاعك ده من 0 ل 10، فيقول لك 9 يقول لك 3. طبعا ده لو عيان بيفهم، في عيانين بيبقوا illiterate بيعذبوا الواحد ده. يبقى لو بين يبقى لازم اسال على الانتنسيتي. اسال على ايه كمان لو بين؟ بالاضافه للخمسه الاساسيين. شفت انا قلت كام مره بالاضافه للخمسه الاساسيين؟ referred or not، و if referred refer to where. referred لان referral ده مهم قوي. مثلا الجول بلادر، الناس اللي عندها التهاب في المراره بيسمع ورا هنا، فبتبقى حاجه typical قوي يعني. ف referred or what or not sorry referred or not. ولو هو refer to where؟ to the left shoulder ولا to the back and so on. يبقى أول حاجة لازم أسأل عليها ال intensity of the pain on a scale from 0 to 10. وبعدين referred or not and if referred refer to what. هسأل على إيه كمان في البين؟ حاجة مهمة قوي غير how intense it is and whether it is referred or not. ينفع أسأل على quality of the pain؟ طبعا quality of the pain دي يعني لو عيان مثلا عنده وجع في الحتة دي وقلت له اوصف لي كده الوجع بتاعك، فهو بقى ايه؟ فهو ايه عشان يخليك تحس بأهمية بقى وتطلعه عنده القلب وحاجات كده. لو هو نفسه يطلع عيان، يعني في عيانين على فكرة بيبقى نفسهم يطلعوا عيانين عشان الناس تهتم بيهم، اللي هم يعني محرومين من الاهتمام، فيقولك ايه؟ انا عندي نغزة جامدة قوي هنا كأن سكينة. فاهم ازاي؟ ده مش معنى كده ان انت تاندرماين ذا سيمتوم، بس انا قصدي اقول ايه؟ فتقول له لا الحمد لله طالما هي نغزة يبقى غالبا ان شاء الله مش كاردياك. فاهمين ازاي؟ فالكواليتي غير لما يجي هو على فكره عيان الانجينا والمايوكارد هو نفسه بيجي يعمل لك كده، يعني لما يجي يوصف لك البين غصب عنه بتلاقيه بيعمل كده، لان هو ده اللي هو حاسس بيه من جوه. ده بيبقى true description of what's going on. تلاقيه بيقول لك انا حاسس بحاجه خانقاني، حاجه قافشه عليا، وتلاقيه اوتوماتيكلي كده subconsciously عمل ايديه كده.
فالكواليتي اوف ذا بين بتساعدنا قوي، لان هي مثلا لو جه قال لك stabbing pain انت هتفكر في pericarditis مثلا، او في pleurisy اللي هي ان شاء الله لما ناخد respiratory system. لكن لو قال لك crushing pain او squeezing pain وقال لك ان هي dull pain، crushing or squeezing طبعا غالبا بتبقى cardiac، dull pain غالبا بتبقى muscular، dull pain غالبا بتبقى ساعات عيانين يبقى عندهم وجع هنا ويبقوا فاكرين حاجه related للهارت وتطلع من المسلز، يطلع عنده برد، يطلع عنده inflammation of the muscles. الquality of the pain crushing or squeezing and so on. اخر حاجه في البين مهمه قوي ايه كمان؟ كان المفروض نقولها قبل تاني واحدة، يعني احنا قلنا أول واحدة الانتنسيتي، تاني واحدة ريفيرال، تالت واحدة الكواليتي. كان المفروض نقول ايه قبل ريفيرال؟ يعني قبل ما اعرف هي ريفيرد فين مش لازم اعرف اللوكيشن بتاعتها ايه، the site of the pain، the site of the pain. يبقى لو السيمتوم is pain الأربع حاجات دول هبتدي بيهم ولا هقولهم بعد الخمسة الأولانيين؟ بعديهم. عايز تقولهم يعني in between it's okay، بس المهم تقول الأربعة دول، لكن الخمسة الأولانيين دول أساسيين. if the symptom is pain. تمام؟ أنا ليه ركزت على البين؟ لأن البين من السيمتومز المهمة جدا في الكارديوفاسكولار سيستم. طيب بعد بقى ما عملت اناليسيس بالخمسة الأولانيين واني سبيسيفيك، ساعات العيان نسأله بقى عن الاسوسييتد سيمتومز. يعني أنا ابتديت بالديسنيا لأنها الموست فيموس، وبعدين البين، بعد كده هنشوف الاسوسييتد سيمتومز. طبعا حضرتك الديسنيا دي انت دلوقتي بتاخد الكارديوفاسكولار سيستم، بس انت مش عارف هو العيان عنده، يعني انت عشان في هيومن بيولوجي كلاس وبتاخد الكارديوفاسكولار سيستم فبتعتبر ان الديسنيا دي you consider it a symptom of the cardiovascular system، لكن هي ممكن تبقى a symptom of the respiratory system. فالعيان اللي جاي لك العياده ده مش جاي لك in the human biology class، هو جاي لك في العياده. فيبقى انت اول حاجه خلوا بالكم دلوقتي قبل حتى ما نشوف الاسوسييتد symptoms، الفurther analysis يعني in addition لل 9 things اللي احنا قلناهم قبل كده، ان انت تحاول to clarify اذا كان ده cardiovascular dyspnea ولا respiratory dyspnea، وساعات بيبقوا related على فكرة. فهنسأل عن ال associated symptoms. associated symptoms يعني هي الديسنيا دي لما بيجيلك معاها ايه؟ تمام؟ لو ال associated symptoms دي in addition طبعا to the pain فيها مثلا fainting، يقول لك انا بحس ان انا دايخ، او dizziness، او it happens انه يجيله loss of consciousness. وطبعا احنا قلنا البين يعني ممكن يجيله chest pain لو هي angina او كده. ومهم قوي كمان irregularities of the rhythm، pulse irregularities. pulse irregularities اللي احنا بنسميها palpitations، يعني هل بتحس ان نبضك بيلخبط؟ pallor يعني انا لو عيان جاي لي بينهج وماسك صدره بيوجعه ومصفر، وقيس له البلس والاقيه irregular، وقيس له البلاد بريشر والاقيها يا اما عاليه قوي يا اما واطيه قوي. ما هو لو عاليه قوي ممكن يكون في hypertensive crisis، لو واطيه قوي ممكن يكون ده secondary لانه الفنتريكلز مش شغالين كويس. كل دي بتخليني امشي اكتر towards انها cardiac pain. لكن لو قال لك طبعا هو العيان مش انت هتساله بقى، هو مش من نفسه هيجي يقول لك الاسوسييتد سيمبتومز دي انت اللي بتسال عليها. هو هيجي بالكتير قوي يقول لك المين سيمبتوم وحاجه تانية جنبيها. انت بقى بتسال to clarify and to localize yourself. انا همشي في سكه الكارديوفاسكولار اكتر ولا الايه الريسبيراتوري؟ فتقول له هل حصل ان انت دخت وقعت على الارض؟ هل حصل ان الدنيا لفت بيك وحسيت انك هبطان كده؟ هل حصل ان انت اغمى عليك؟ هل حصل انه نبضك بيتلخبط، حسيت ان في رفرفه في لخبطه في النبض؟ لو قال لك لا ابتدي بقى اسال الاسئله
بتاعة الريسبيراتوري سيستم. طب طالما ما عندكش الحاجات دي كلها، هل عندك كف؟ بتكح؟ وطبعا لو قال لك عندي كف هتقول له طيب الكف ده برودكتيف ولا لا؟ يعني في بلغم ولا ما فيش بلغم؟ هيقول لك في بلغم. هتقول له طب السبيوتم ده لونه ايه؟ اولا ثين ولا ثيك؟ ثين ولا ثيك؟ و color، لانه مثلا لو يلوش يبقى فيه بكتيريال انفكشن. يبقى انت كده بتسال بقى، خلاص انت استبعدت الكارديوفاسكولار، بس طبعا مش هتكونفيرم الا بالاكزامينيشن والانفستيجيشنز. وبعدين الحاجه الثانيه طبعا هنا الديسنيا لانها كومن ما بين تو سيستمز، فانت مضطر تعمل كده. خلصت بقى الكلام ده، تبتدي تسال عن the rest of the symptoms. فانت مثلا في الهيستوري تقوم كاتب لي ايه بقى، تكفر بقى كل السيمتومز الثانيه. يعني ايه؟ فانت بقى ايه هتقولي نو كذا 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 كذا. يعني مثلا انت سالت العيان فقال لك لا there is no nausea مثلا، there is no او ممكن يكون لو كانت inferior infarction تبتدي تلست بقى السيمتومز اوف ذا digestive system. ايه تاني ممكن اكتبه ك digestive system symptoms وايه وانفيها اقول انها مش موجوده؟ الوحيده اللي منهم ممكن يبقى cardiovascular هو ده nausea vomiting. وفي السيمتومز كمان، بس احنا ما قلناش ده قبل كده، فانا عشان كده بقوله دلوقتي. يعني لو ما عملتش كده في الامتحان اتس اوكي، عشان يعني اتس شورت نوتس. بس اللي انت المفروض تعمله ان بعد ما تخلص analysis of your own symptom اللي هو تبع كارديوفاسكولار او مشترك بين الكارديوفاسكولار والريسبيراتوري، هتسال عليهم بالتفصيل. هتمشي rapidly على السيمتومز بتاعت other symptoms. فمثلا other systems فتقول no مثلا nausea vomiting diarrhea. وبعدين مثلا بالنسبة للكدني هتقول مثلا no dysuria، أو ممكن تقول اختصارا no urinary symptoms. بس you mention إن أنت سألت العيان، فممكن تقول no digestive systems no urinary symptoms. وإن كان في الكلية ساعات الأساتذة يغلسوا عليك ويقول لك يعني إيه no urinary symptoms؟ أنت سألت عن إيه؟ فبيبقى بيفضلوا إن أنت تقول إن أنا سألت على كذا وكذا. الحاجات دي بنعدي عليها بسرعه قوي، زي ما في الاكزامينيشن بنعدي عليها بسرعه. and that's it. فاهمين؟ طبعا لو قال لك انه relieved by a medication تقول بس الكاتيجوري بتاعت الميديكيشن، يعني coronary dilator painkillers analgesics anti-inflammatory drugs. لكن طبعا don't mention خالص trade names. لا، الحاجه اللي العيان عملت له ريليف للبريزنت سيمتوم دي بتتقال في البريزنت هيستوري. الدراج هيستوري بتتكلم عن الحاجات اللي هو كان بياخدها قبل البريزنت هيستوري. يعني مثلا the patient is on steroids مثلا. بالظبط كده، بالظبط كده. واتفقنا خلاص انه الباست هيستوري مش بنكتب medical history، بنكتب past history. عادة بنسأل عن a similar condition أو any other chronic disease زي diabetes أو hypertension. بس أنا بقول لكم من دلوقتي هو مش هيجي لكم غير present history. ليه بقول لكم؟ عشان تكتبوا present history محترمة. تمام؟ فمن دلوقتي نقوا symptom. وطبعا يعني هتصعبوا على نفسكم الدنيا لو نقيتوا symptom common بين تو systems زي الديسنيا. بس يعني ممكن تاخد بونس. ال present history اللي في الامتحان زيها زي when you write a paragraph مثلا is a good opportunity for you to get a bonus. تمام؟ طيب من ضمن الحاجات تحبوا بقى اقول اسئله ولا عايزين حاجه عمر كان قال cardiac cycle. هو بس انا مش بسال، عمري ما هسالك اجيب لك رسمه الكاردياك سايكل واسالك فيها، بس انا ممكن اسئله related to the cardiac cycle. يعني مثلا من اشهر الاسئله، انا مش فاكره والله الامتحان، بس من اشهر الاسئله ان انا بحبها يعني، او اللي انا بحس ان هي مهمه، انك تقول describe مثلا the hemodynamic events during
أو that occur يعني during ventricular systole. Describe the hemodynamic events that occur during ventricular systole. I didn't specify a ventricle. يعني ممكن طبعا لو عايزة أسهل السؤال شوية هقول during right ventricular systole أو during left ventricular systole. ازيك يا دارا؟ انت اللي مالك شكلك مخدود كده. موضوع الهيستوري ده صعب؟ سهل مش كده؟ احنا عملناه قبل كده. فرصة للإبداع يعني وللبونسز. طبعا. بس احنا ما خدناش الاثيروسكليروسس بالتفصيل، احنا ما خدناش بقى الدايجرام بالتفصيل، قبل كده كنا بندرسه بالتفصيل. ها تعالوا نتخيل انه a ventricle is contracting، ايه اللي هيحصل؟ ايه الهيمودايناميك ايفنتس اللي ممكن تحصل؟ Yes, very good. أول حاجة لازم أقولها excellent. Number one لازم closure of the atrioventricular valves. طبعا to prevent backflow. مش لازم تكتبه لأن أنا ما قلتلكش justify، بس يعني أنا بقول لك دلوقتي كنوع من المراجعة يعني closure of the atrioventricular valves to prevent backflow of blood into the atria. إيه كمان؟ Very good. Opening of the semilunar valves. Yes. ما كانش justify، كان justify؟ لا أنا بقى بقول السؤال كان justify. طيب هنشوف دلوقتي. Opening of the semi-lunar valves، وبعدين إيه كمان؟ بس الأول لازم نقول إن بيحصل إيه؟ Very good. هنقول إنه ventricular contraction. على فكرة دي كان المفروض نقولها number 2. لأن هو ده اللي بيفتح السيمي لونر فالف. ventricular contraction and elevation أو rise of the intraventricular pressure of the intraventricular pressure. طبعا أنا لو جبت السؤال ده يبقى this is a high difficulty question. يعني I can tell إن most of the questions in the test are much easier than this one. خلاص ventricular contraction and elevation of the intraventricular pressure دي المفروض تكون number 2. بعدين number 3 opening of the semi-lunar valves. وبعدين number 4 yes ejection of blood into the large arteries into the corresponding large artery. You can say بقى pulmonary artery for the right ventricle with aorta for the left ventricle. Ejection of blood into the corresponding large arteries. And that's enough for this question. في question related للي كانت دارا بتقوله دلوقتي هنكتبها حالا. هي question فاتت دي كانت نمرة كام؟ 2. But question number 3 برضو describe the hemodynamic. Describe the أنا افتكرت السؤال بس أنا مش فاكرة إن هو كان justify. Describe بس ده it's a different question. Describe the بس مش عايزة نقعد نضيع الوقت في الأسئلة الصعبة اللي غالبا مش هتيجي. ونسيب الأسئلة الأساسية يعني عايزين نكفر حاجات أهم من كده. Describe the hemodynamic changes that occur in late atrial systole. طبعا أنا بخص بالذكر الليت atrial systole ليه؟
عشان بيبقى فيه very good، بيبقى فيه contraction of the atria. يبقى أول حاجة هنقولها atrial contraction or contraction of the atrial muscles. Atrial contraction or contraction of the atrial muscles. وبعدين هيحصل flow of blood. محدش بقى يكتب atrioventricular opening لأن هم they are open خلاص من الأول. احنا بنتكلم على late atrial systole flow of blood into the corresponding طبعا، بس أهم كمان من corresponding إيه؟ عشان بنقول hemodynamic صح؟ into the relaxing ventricles. لأنه لازم تبينوا إنه لما الاتريا بتcontract في آخر السيستولي in order for the ventricles to receive the blood they should be relaxing. اللي انت بتتكلمي عنه يا دارا ده beginning. لو أنا سألت نفس السؤال ده the beginning of ventricular systole. لأنه at the beginning of ventricular systole the atrioventricular valves should be closed. كان justify صح. خلينا نكتبه بسرعة عشان إيه ما تحسوش إن في حاجة أنتم مش عارفينها يعني. طيب يبقى question number 4 justify both atrioventricular and semilunar valves are closed at the beginning of ventricular systole. بيجي فيز كده بنلاقي ان الاثنين مقفولين. طبعا atrioventricular valves are closed طبيعي لانه to prevent very good, to prevent backflow لانه the pressure in the ventricle will be higher than the pressure in the atria, to prevent backflow of blood from the ventricle where the pressure is higher, where you have higher pressure, to the atria where you have lower pressure. يبقى احنا كده جاوبنا نص السؤال انه at the beginning of ventricular systole atrioventricular valve should be closed in order to prevent backflow of blood from the ventricles where the pressure is higher to the atria where the pressure is lower. فاضل نجاوب ليه السيميلونر valves are open are closed. هو طبعا in order for the semilunar valves to be open لازم ايه؟ البريشر in the ventricle تبقى أعلى من البريشر in the aorta. So the semilunar valves are closed because the ventricular pressure is not yet elevated enough to open the valve. طبعا هنا يعني elevated enough دي معناها تبقى higher than the aortic pressure. بس يعني I don't remember the questions بس I can tell إن أنا I never get this level of difficulty in the test. The questions يعني مش معنى كده إن أنتوا تستهتروا بالامتحان it's above average بس ده الquestions اللي إحنا عملناها دلوقتي على الكاردياك cycle is the highest يعني أو represent the highest level of difficulty. Okay. خلاص. Question number 5. الأول بس نراجع the cause of S1 and S2. الاثنين are due to closure صح؟ S1 is due to closure of the AV valves. طبعا ده سؤال وارد جدا يجي في الامتحان لأنه it's an average difficulty question or an easy question even. و S2 is due to closure of the semilunar
lunar valves. ومن هنا بقى هنموف on to another question اللي هي split S1 لأن هو المفروض إن أنا قبل closure أكتب simultaneous أو ما بحبش simultaneous دي simultaneous معلش يعني excuse my French simultané عندنا بالفرنساوي simultané فصعب قوي أقول simultaneous اسمها simultaneous بايخة قوي قوي يعني ملهاش أي معنى ف simultané closure of the atrioventricular valves ونفس الحاجة simultaneous closure of the semi-lunar valves. if they are not occurring at the same time هيبقى عندي split S1 و split S2. طبعا لو أنا عايزة أصعب الامتحان شوية ممكن أعمل كده، ممكن أجيب S1 كده وأجيب لكم S2 كده وما أقولكوش إن ده split S2 فأنتوا المفروض تعرفوا S2. او اصعب اكتر وابقى سخيفه اكتر واعمل كده ما اكتبش اصلا S1 و S2 واعمل كده. طبعا انتوا عارفين انا هعمل ازاي عشان لو حابه اكون سخيفه اكتر صح؟ هعمل كده، هعمل الفيرست هارت ساوند وما اكتبش عليه فيرست هارت ساوند وبعدين هعمل كده يعني المفروض اقرب دي شويه يعني. فانا اولا انت كده هتاخد بالك ان في سبليت ساوند صح؟ بس عليك ان انت تحدد فين السيستولي وفين الدايستولي. هتعرفهم منين؟ من الجاب اللي بينهم. السمول جاب دي يبقى احنا كده في السيستولي واللونجر جاب دي يبقى احنا كده في الدايستولي. يبقى ده هو S1 وده هو S2 وده هو S1 وده هو S2 ويبقى بالتالي سبليتنج حاصل فين؟ في السكند هارت ساوند ويبقى سببه ايه؟ non-simultaneous closure of the aortic and pulmonary valves. نفس الكلام بقى لو جالي S1 هو اللي سبليت علشان ما نضيعش وقت. طيب نيجي بقى بعد كده نسأل على الميرمرز عشان خاطر مريم. طبعا لازم يجي لكم حاجة على الميرمرز يعني. Question number 7 أسهل سؤال ممكن يجي لك على الميرمر. What is a murmur؟ أو what طبعا كلنا عارفين what does the term refer to يعني define. What's meant by يعني define. هنقول إيه في لو جالنا السؤال عن الميرمرز؟ It is an abnormal heart sound superimposed on the first and second heart sounds. Very good. طيب طبعا لو سألتك question number 8 what's meant by برضو سؤال سهل. What's meant by A asystolic murmur و B diastolic murmur. هزود ايه بقى على اللي ياسين قالوا؟ يبقى الاول يعني لو جالي سؤال what is a systolic murmur هقول الاول يعني ايه murmur. يعني هقول it is an abnormal sound that is superimposed on the first and second sounds بس located فين؟ during systole happening or occurring during systole بس located between what and what? S1 and the next S2. يبقى هو دلوقتي عشان تبقى systolic يبقى لازم يبقى located between S1 and the following أو next S2. تمام؟ طب والdiastolic murmur هيبقى an abnormal sound superimposed on the first and hard sounds and occurring during diastole. That's to say occurring between S2 and the next S1. Very good. يبقى هو هنا الترتيب مهم قوي. And the next S1. يبقى السيستوليك بيحصل بين S1 و S2 اللي بعديه. إنما الدايستوليك بيحصل between S2 و S1 اللي بعديه. طيب ده بالنسبة للسيستوليك ودايستوليك إيه؟ ميرمر. بعد كده question number 9.
causes of systolic murmurs. As a general rule لازم نبقى عارفين انه ال AV عكس السيمي لونر. يعني اللي هيعمل systolic في ال AV هيعمل diastolic في السيمي لونر. طيب انا عندي causes of systolic murmurs. فدايما لما يجي لك سؤال عام كده، وانا نادرا ما برضو بجيب سؤال زي ده، بس هي فرصه ان احنا نراجعهم مع بعض. بتقسم الكوزز سواء بقى systolic او diastolic، بتقسمها ل AV causes و semi lunar causes. يبقى ممكن تبقى ال origin coming from the atrioventricular valves، او ممكن تكون جايه من السيمي لونر valves. طبعا انا لما اقول systolic يعني occurring during systole يبقى انا I mean atrial ولا ventricular systole؟ ventricular systole. ايه الحاجه في ال AV valves اللي تعمل لي murmur while the ventricles are contracting؟ regurgitation، مش كده؟ incompetence. very good. يبقى الحاجه اللي تعمل لي من atrioventricular valve incompetence أو regurgitation. tricuspid incompetence، وممكن تكتب بدل incompetence تكتب regurgitation أو mitral incompetence. طبعا mitral incompetence is more common عن tricuspid incompetence. mitral incompetence. وزي ما قلت ممكن نكتب في هنا ممكن نكتب بدل incompetence، ممكن نكتب بدلها regurgitation أو just regurg. تمام؟ ده بالنسبة للatrioventricular valves. بالنسبة للسيمي لونر valves، إيه اللي أثناء السيستولي ممكن يخليني يبقى عندي murmur طالعة من aortic or pulmonary valve during systole؟ very good. stenosis. العكس، شايفين ازاي؟ يبقى pulmonary stenosis أو aortic stenosis. خلاص؟ يبقى كل دول systolic. الtricuspid incompetence والmitral incompetence ظهري والpulmonary stenosis والaortic stenosis. How would I differentiate؟ هديفرنشيت بالتايمينج وهديفرنشيت باللوكيشن. بالتايمينج وباللوكيشن. طبعا الاسكلتاتوري ارياس تتحفظ صم، لا يخلو منها امتحان. يعني ابقى حافظ الاورتيك اريا، كل الارياس دي مهمه جدا، وقد اعذر من انذر، وبيبقى عليها نمر كتير في الامتحان. الترايكاسبيد انكومبتنس هسمعها over the tricuspid area اللي هي fifth intercostal space left sternal edge، مش left clavicular line، left sternal edge. دي الترايكاسبيد area. الميترال هسمعها fifth intercostal space left برضو، بس ايه mid clavicular line. المفروض ما راجعهمش معاكم يعني. لا يا ريت كان ممكن. pulmonary stenosis هيبقى second intercostal space left ولا right؟ ها؟ left sternal edge. left sternal edge. والاورتيك زيها بس right sternal edge. ده بالنسبة لللوكيشن. كل واحد موجود في الكورسبوندينج اريا. tricuspid incompetence في tricuspid area، mitral incompetence في الميترال اريا. محدش بقى يقول لي انها هتبقى موجوده في الميترال اريا، ما انا عارفه. قولوا لي الميترال اريا دي هتجيبوها ازاي؟ خلاص؟ فاضل بقى التايمينج. لا ما انا مش همسح، فاضل التايمينج. نعم كلهم between S1 and S2. thank you. كلهم systolic. thank you. بس لسه في more specification للناس اللي qualified. ايوه بالظبط كده. very good.
الترايكاسبيد incompetence والmitral incompetence holosystolic. اما البulmonary stenosis والاورتيك stenosis crescendo decrescendo، يعني mainly mid systolic بس بيبتدوا بدري شويه. crescendo diamond shaped، يعني crescendo decrescendo. تمام؟ طيب لا هي mid systolic بس، يعني ايه؟ بتبتدي قبل الميد بشويه بتنتهي بعد الميد بشويه، فالاحسن بدل ما تقولي mid systolic تقولي crescendo decrescendo او diamond shaped. طيب دولت الوحيدين اللي systolic؟ افرض انت سمعت ايه؟ لا انا بسأل هل دي الاربع حاجات دولت الكوزز الوحيده بتاعت السيستوليك ميرمر؟ لا. افرض انت وانت بتكزامن البيشنت في اللوكال اكزامينيشن لقيت عندك اكسلنت يا عمر، بس هو المشكله ان احنا قفلنا البونسز، يعني هو عنده بونسز اصلا ما شاء الله، صح يا عمر؟ اسمه ايه ده؟ الاتريال سيبتال ديفكت هيبقى هولوسيستوليك، ومكانه فين بقى؟ مكانه فين؟ لا pulmonary ده secondary للي بيحصل، للتشينجز اللي بتحصل. الاتريال سيبتال ديفكت في حد ذاته بيعمل along the left sternal edge كلها، يعني هو هولوسيستوليك along كل left sternal edge. خلينا نكتبها. atrial septal defect هو per se، يعني هو في حد ذاته هيعمل لك هولو systolic murmur along the left sternal edge. along the left sternal edge. انما secondarily هيحصل ايه؟ ادي الهول الموجود بين اللفت اتريوم والرايت اتريوم. اللفت اتريوم بيبعت بلاد للرايت اتريوم، فالرايت اتريوم هيبعت مور بلاد للرايت فنتريكل، والرايت فنتريكل هيبعت مور بلاد للبولمونري ارتري. per se، يعني في حد ذاته هو لوحده كده من غير ما يعمل اي complications هيعمل هولو systolic murmur along the left sternal edge. لكن as a complication بعد كده، as a complication، وده خدناه في الفيديو بتاع الميرمرز، لما اللفت اتريوم طول الوقت عمال يبعت بلاد زياده للرايت اتريوم، مش المفروض يعدي بلاد. ليه مش المفروض يعدي بلاد؟ عشان في بينهم انتر اتريال سبتم، صح؟ فالرايت اتريوم بيوصل له بلاد زياده، يقوم يبعت more blood to the right ventricle، يقوم الرايت ventricle يبعت more blood to the pulmonary artery. sorry؟ hypoxia؟ لا ده بالعكس، ده الليفت اتريوم بيبعت oxygenated blood. very good، لانه هيحصل حاجه بس اللي هيعمل الميرمر مش الباك بريشر على اللنج. لما البولمونري ارتري تبقى الاوبننج بتاعها نورمال بس واصل لها مور بلاد، يبقى كانها ايه؟ كانها ستينوتيك. very good، كانها ضيقه، فهيحصل حاجه اسمها relative pulmonary stenosis. هتعمل لك ايه؟ هتعمل لك crescendo decrescendo murmur او diamond shaped murmur على البولمونري area، على البولمونري area. لا الاتريال سيبتال ديفكت طول ما العيان صغير والموضوع ما طولش، لانه على فكره انت مش شرط توصل للمرحله الثانيه لو عملت سيرجري وانت صغير او قفل وانت صغير، يبقى بس اللي هيبقى موجود طول ما الديفكت موجود هو هولو سيستوليك ميرمر along the sternal edge. تمام؟ انت بقى قفل، رحمه ربنا بيك وقفل، كل ما بتكبر او عملوا لك سيرجري واتقفل خلاص مش هتوصل للمرحله الثانيه. لكن لو هو ما قفلش لانه كبير وما حدش عمل لك سيرجري هيحصل كومبليكيشن دي لان الموضوع طول بقى كرونيك طول الوقت. الليفت اتريوم عمال يبعت بلاد تو ذا رايت اتريوم. از ات نورمال؟ لا،
يبقى the right atrium is receiving more blood than normal ولا لأ؟ ويبقى هيبعت للرايت ventricle more blood than normal ولا لأ؟ ويبقى الرايت ventricle هيبump into the pulmonary artery more blood than normal ولا لأ؟ يبقى كأن البولموناري artery ايه؟ يعني هي وسعها طبيعي، بس انت عمال تبعت لها بلاد زياده، فالبلاد مزنوق، يعني كميه بلاد كبيره في orifice صغير، في orifice نورمال، فكانها نارو، فبتسمع murmur of stenosis رغم ان البولموناري valve is normal، بس because you are sending more blood it's a hemodynamic murmur. increase pressure و increase blood flow، يعني دايما لما يبقى في increase blood flow per unit time بيعمل murmur زي الناس اللي عندها انيميا مثلا. yes. هو ده سؤال كويس قوي. هو نفس الفوليوم اوف بلاد بس بيتقسم على الليفت فنتريكل والرايت، يعني الاول كان البلاد ده كله بتاع الليفت اتريوم المفروض يروح للليفت فنتريكل. اللي بيحصل انه the left ventricle receives less and the right ventricle receives more، فبقى عندك relative increased hemodynamic flow في pulmonary artery. الموضوع is a bit complicated، بس at least انه تعرفي انه left ventricle receives less، والعيان بقى بيعاني من مشاكل اللو cardiac output of the left ventricle، هتلاقي عنده تيشو هايبوكسيا وفاتيج وسليبنس وديسنيا، كل ده بسبب ان الليفت ventricle is not pumping enough blood to the aorta. طب وبقيه البلاد راح فين؟ اللي نقص من الليفت ventricle راح للرايت ventricle والبلمونري ارتري واللنجز. دي حاجه كويسه، حاجه وحشه جدا، عارفه ليه؟ يعني يا ريت ان البلاد الزياده اللي راح للبلمونري ارتري واللنجز ده هيرجع تاني للليفت ventricle. لا، اللي بيحصل ان لما اللنجز بتلاقي نفسها فلود كده overwhelmed with blood بتقفل الارتريز بتاعتها، فالعيان بيبتدي يعاني من مشاكل بقى تانية اسمها pulmonary hypertension. فاهمه ازاي؟ فهي الفكره كلها في الريلاتيف distribution of the blood، والاثنين بيعملوا مشاكل. يعني الرايت فنتريكل جاله زياده عمل مشكله، والليفت فنتريكل جاله اقل فحصل مشكله. يس عمر. طبعا very good excellent. بعدين يا عمر انت عمال تتألق ومفيش بونسز. اديله. موافقين يا جماعه ندي لعمر؟ خلاص خد بلس 1 يا عمر، بس اكتب بقى the reason بلس 0.5 وبلس 0.5. لو حابين انه انتوا امتحانكم يوم الاحد، يعني هحاول ابعت لكم ريفيجن فيديو قصير كده قبل يوم الاحد عشان احنا ما عدناش على كل الحاجات المهمه. Thank you guys. Good luck. You're welcome.